السلام عليكم. إذا نعود لإتمام الدرس. إذا توقفنا في الحصة الماضية عند العناصر الأساسية كتكون منها دارة كهربائية. Donc la dernière séance on a arrêté sur les éléments essentiels qui comportent un circuit électrique. Maintenant on va parler un peu sur le rôle de chaque élément. Le rôle بالعربية هو دور كل عنصر. صحيح. إذا هو لغة. بالنسبة للجينيراتور اللي هو المولد c'est un dépôt. إذا هو ثنائي قطب indispensable à la fourniture du courant électrique dans le circuit. يعني هو واحد العنصر اللي indispensable، يعني لا يمكن أننا نتخلوا عليه. à la fourniture يعني لا فورنيتور، كنقولو لا فورنيتور يعني هو اللي كيعطي التيار الكهربائي، هو اللي كيعطينا الضوء باش للسيركوي كامل. صافي، يعني منين كيجينا الضوء؟ من لو جينيراتور. داكوغ. من بعد عندنا لو ريسيبتور. لو ريسيبتور سي كوا؟ سي ان ديبول. يعني اول حاجه سي ان ديبول، يعني هو ثنائي قطب كي نيسيسيت، الذي يتطلب ان كورون الكتريك بور فونكسيوني. يعني ضروري خاصو اشنو؟ خاصو كورون الكتريك باش فونكسيوني، يعني باش يشتغل. يعني هذه باينه. من بعد عندنا لانتيريبتور. لانتيريبتور هما القواطع. Les interrupteurs, ce sont des éléments de commande du circuit. Il permet de fermer ou d'ouvrir le circuit. يعني كيمكن لنا يا إما نغلقو الدارة ولا نفتحو الدارة. من بعد عندنا لي فيل دو كونيكسيون، يعني الأسلاك ديال التوصيل. permettant la liaison، الربط ولا التوصيل entre les différents éléments du circuit. يعني الربط بين مختلف عناصر الدارة. مزيان. ندوزو دابا للثانية الكبيرة اللي هو لو سيركوي إلكتريك سامبل. دابا غنشوفو لو شيما، نشوفو يعني التمثيل ديال الدارة الكهربائية. إلا بغينا نرسمو ديك الدارة الكهربائية شنو غادي خصنا؟ مزيان. دونك ان سيركوي إلكتريك سامبل est formé par une boucle qui comporte un générateur, interrupteur, lampe reliés par des fils de connexion. صافي. إذا بالنسبة للسيركوي إلكتريك إلا بغيت نرسمو هو عبارة عن بوكل يعني واحد السيركل، واحد الدائرة، دايرة. صافي. فيها جينيراتور، فيها لي زانتيريكتور، وفيها مصباح ولا شي ديبول آخر ريسيبتور، مصباح ولا محرك ولا. صافي. مرتبطين بيناتهم بأسلاك. مزيان. دابا انا الا بغيت نرسم جينيراتور، واش غنرسم هاد لو جينيراتور؟ دابا الا بغيت نرسم جينيراتور في الدار، واش غنجي نرسم هذا؟ لا، خصني ليه واحد الرمز مبسط. داكشي كنقولوا لي سامبول نورماليزي، يعني رموز مبسطه ديال هاد لي ديبول. الرمز المبسط ديال الجينيراتور هو هذا. دونك هذا رمز مبسط للجينيراتور. باش نرسمو كندير هذا. بالنسبه للمصباح كندير هذا. بالنسبه للانتيريبتور كندير هذا الا كان انتيريبتور اوفير، ولا كندير هذا الا كان انتيريبتور فيرمي. بالنسبه للموتور كندير هذا. دونك هذا محرك كندير ليه هذا الرمز هذا، في الوسط كاين الحرف ان. وبالنسبه لاسلاك التوصيل كندير فقط خط، كنرسم واحد الخط بحال هكا. صافي. مزيان. دابا نشوفو هاد الشكل هذا الا بغينا نرسمو. دابا ناخدو هاد الدارة هادي، دونك نكبر شويه الفكر. ناخدو هاد الدارة هادي، عندي هنايا مولد، عندي هنا مصباح، عندي هنا قاطع تيار، وعندي اسلاك التوصيل. هادو اسلاك التوصيل. دونك غناخد المولد اللي دابا نقول لها السامبول ديالو ها هو. دونك هادي سي بليس، هادي بليس، وهنا لو موان. صافي. ناخدو لانتيريبتور، هو هذا. دونك لانتيريبتور اللي كومون اللي اوفير، وعندي لا لامب مصباح اللي هي هادي، عندي مصباح. دونك قلنا عندي انتيريبتور اوفير، عندي مصباح، وعندي مولد. مزيان. دونك هنا رسمت المصباح هنا، رسمت قطع التيار هنا، رسمت المولد هنا، هما اسلاك التوصيل. صافي. دونك هنا شنو كنلاحظ بان قطع التيار مفتوح. بما انه مفتوح غنسميها دارة مفتوحة.
صافي مزيان. ندوزو لدارة أخرى اللي هي دارة مغلقة. دارة مغلقة نفس العناصر اللي فيها، فقط هنايا الاختلاف هو أن الانتيريتور في هذه الحالة هذه مغلق. صافي هادشي علاش سميناها مغلقة، حيت الانتيريتور مغلق. مزيان. اشنو كنلاحظ في هاد الدارتين هادي؟ ملي كتكون عندي دارة مفتوحة المصباح لا يشتغل، ملي تكون عندي دارة مغلقة المصباح يشتغل. صافي هذه هي الملاحظة اللي كاينة. مزيان. الملاحظة هي نكتبوها هنايا. دونك سي لا لامب بريل le courant électrique circule, يعني التيار الكهربائي كيدوز. on dit que le circuit est fermé. Si la lampe reste éteinte, إلى المصباح مطفي, le courant ne circule plus, on dit que le circuit est ouvert. Très bien. Donc on passe maintenant à troisièmement. دابا ندوزو لفقرة جديدة اللي هي les conducteurs et les isolants. conducteurs هما الموصلات. موصلات ملي كنقول الموصلات يعني كيوصلوا ليا شي حاجة. لي زيزولون هما العوازل. العوازل كتعني العوازل كتعني عازل. عازل يعني كيعزل. كيعزل. هادشي راه شفتوه وقت في الابتدائي. واخا ملي كنقولوا الموصلات اشنو كيوصلوا ليا؟ ملي كنقولوا العوازل اشنو كيعزلوا؟ الموصلات هما جميع المواد التي يعني كتخلي لي التيار الكهربائي انه يدوز، والعوازل العكس هما جميع المواد اللي كيخليوش لي التيار الكهربائي انه يدوز. مزيان. دابا ندير واحد التجربه. بلاصون دي زوبجي دو ديفيرون ماتيريو، نضع اشياء مختلفه، مواد مختلفه. مثلا غنحطو لو بيشير، غنحطو لي زاسييت، غنحطو اون باغ، crayon en bois, fil métallique, silk filizi, bouchon, clou, مسمار. Entre les points A et B. فين هما les points A et B؟ ها هو le point A، ها هو le point B. D'accord. Du circuit suivant. دابا شنو غنديرو؟ غادي ناخد لو بيشي، هو هذا الإناء هذا، غنهزو ونحطو فوق هاد الماتيريو أتيستي، غنحطوه هنايا. غنشوف واش شعلت لي البوله. دونك مناش كيتكون لو بيشي؟ كيتكون من الزاج لو فير. واش لا لامب شعلات؟ نو. بما ان لا لامب ما شعلاتش اشنو غنسميو هاد لو بيشي؟ غنسميوه ايزولون. هاي ندوزو دابا لاسيت تفصيل. مناش مصاوب هاد التفصيل، مصاوب من واحد النوع ديال البلاستيك بوتري. واش شعلت البوله؟ ما شعلاتش، اذا ايزولون. هزو دابا الباك الخاتم. مناش نصنع الخاتم؟ الخاتم مصنوع من الذهب. واش شعلات ليا البوله؟ نعم شعلات. اذا الخاتم غنسميه كونديكتور لانه خلا التيار الكهربائي يدوز. نهزو دابا لو كرايون نحطوه هنايا ونشوفو. الكرايون مناش مصاوب؟ مصاوب من الكرافيت. الكرافيت واحد النوع ديال المعدن. واش شعلات ليا البوله؟ نعم شعلات. باش شعلات ليا البوله غنسميو له هاد لو كرايون غنسميه كونديكتور. نهزو دابا واحد لو كرايون مصاوب من لو بوا، وغنشوف لو بوا الخشب، نشوف عاوتاني لا لامب واش شعلات؟ ما شعلاتش، اذا ايزولون اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. صافي. اذا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بانه هاد المواد كيتقسموا ليا لجوج. كاينين مواد موصله وكاينين مواد عازله للتيار الكهربائي. صافي. ندوزو دابا لوبسيرفاسيون. Donc lorsqu'on place entre les points A et B les matériaux suivants, bague, crayon, fil, clou, la lampe s'éclaire. يعني المصباح يشتعل. On dit que le matériau inséré est conducteur. Pardon. On dit que le matériau inséré est conducteur de l'électricité. نقول بأن المادة الموضوعة فهي موصلة للكهرباء. الملاحظة الثانية. Lorsqu'on place entre les points A et B les matériaux suivants, bécher, assiette, crayon en bois, le bouchon, la lampe reste éteinte. On dit que le matériau inséré n'est pas conducteur, c'est un isolant. نقول بأن المادة اللي حطينا فهي عازلة للكهرباء.
Donc le tarif, définition. Un conducteur électrique est un matériau qui laisse passer le courant électrique. الموصل الكهربائي هو واحد المادة تسمح بمرور تيار كهربائي، بينما العوازل فهما مواد لا تسمح بمرور تيار كهربائي. صافي مزيان. Très très bien. Donc on passe maintenant, si vous voulez, donc barre.